الفيرست ingredient اللي هنتكلم عليه هو الاوبجكتيف فانكشنز او الاوبجكتيفز ان جنرال. فزي ما قلنا one example للاوبجكتيفز هو المين سكويرد ايرور. المين سكويرد ايرور هو جود اوبجكتيف للريجريشن تاسكس. للكلاسيفيكيشن تاسكس احنا ما بيبقاش فيري جود اوبجكتيف، بس برضو احنا وي كان مينيمايز الكلاسيفيكيشن ايرور في الحاله دي. حل الاوبجكتيف فانكشن بتاعنا بيبقى متمثل في ان احنا نلاقي احسن set of parameters اللي تمينيمايز او تماكسمايز الاوبجكتيف فانكشن. فزي ما احنا شايفين الاوبجكتيف فانكشن هنا ان احنا بمينيمايز المين سكويرد ايرور، والفانكشن اللي بنعمل لها مينيمايزيشن هي الانون الوحيد فيها هو البارامترز اللي احنا مسمينها هنا ثيتا. اكزامبل للبارامترز زي ما قلنا، لو انا بعمل كيرف فيتنج والكيرف ده هو ستريت لاين، فالبارامترز في الحاله دي هي الاي والبي بتاعه الكيرف. يعني لو الستريت لاين هو y equal ax plus b، x هي الداتا اللي انا عامل لها فيدنج في للنتورك، فور اكزامبل هي الايمجز بتاعه الفيسز. y هي الكلاس ليبلز او الديزايرد اوتبوت، فور اكزامبل هي الايدنتيتي بتاعه الاشخاص اللي في الفيسز. والانونز هنا هم الاي والبي اللي بيعرفوا البارامترز او السلوب بتاع الستريت لاين. ان جنرال بنرمز لهم بالرمز ثيتا، هي دي البارامترز اللي احنا بندور عليها. الاوبتمايزيشن بروبلم هي عباره عن سيرش بروبلم، فاحنا بنسيرش في سبيس بنسميه البارامترز سبيس، اللي هو كل البوسيبل سيتنجز بتاعه البارامترز اللي هي الثيتا، او في حاله الستريت لاين اللي هي A و B. والهدف هو ان احنا نطلع الثيتا اللي بتحقق المينيمم جي او المينيمم مين سكويرد ايرور او المينيمم ايرور، ودي بنقول عليها ثيتا ستار او الاوبتيمال بارامترز او الاوبتيمال ثيتا.